عدكي، خربوكي يا بلاد ميكي، كلشي عدكي، تدري كيف كنت كريتيكي، غشيك لكي وش يا دارتيكي؟ وش قالوا قالوا قالوا؟ والشعب مسكين يبكي. وش قالوا قالوا قالوا؟ خربوا الهاشد شريكي. وش قالوا قالوا قالوا؟ اللي نهضرة والريسكي. وش قالوا قالوا قالوا؟ السلام عليكم ورحمة الله يا أعزائي الفقاقير، فقاقير لكننا لا نباع ولا نشترى بالملايير، فقاقير لكننا بدون فيزا نطير، سنطير كذلكم اليوم في العدد الأول مش قالوا في الجورنال الموسم الرابع. توحشتكم يا جدكم، لو كان لي قلبان لعشت بواحد وتركت قلبا في هواكم يبقبق. والله توحشتكم كذلك. المهم l'essentiel، كنت نقول انا للمنتج تاعي رضا مخلوف، نقول لهم انا خلاص واش قالوا في الجورنال، on a fait le tour de la question، 3 سنين وحنا نبقبقوا. قالوا لي لازم واش قالوا في الجورنال يرجع. قلت لهم ليه؟ قالوا لي double carburateur ولا numéro 3 تاع البرلمان. جيتكم بلا، قلت لهم OK، فيها بانكو. جيتكم اهلا وسهلا ب هذه التصويره هذيك، خاطر قاعد نتفرج فيها. قال لك making of the world's first camera، هذه الكاميرا الاولى، l'appareil تاع التصاوير الاولى اللي في العالم. مالا جاتكم شكون اللي صورها؟ هذه الاولى. اش كيفاش راهم يخرجونا فيها في رسالنا les Américains. انا جيتكم تدرونا ما خموش. اهلا وسهلا بالجماعة اللي راهم عايشين، لا بالكم وين هذه خاوتي؟ ابا في التاج محل الفقاقير، يلحقوا حتى les Indiens، les Indiens تاع les Indes. جدكم اخونا فقاقير تاع JSK تاع القبائل الكبرى، دخل تريكو تاع فقاقير لا نبيع ولا نشترى بالملايير. ابا سيلونا قزلوا les menottes. قلت لكم جدكم فقاقير لا نباع ولا نشترى من وراء اهانه لمؤسسات الدوله، والكتاب تاع الكاسكيطه والسيجار اهانه لمؤسسات الدوله، ممنوع الدخول في الجزائر كذلك. يا سي محمد، وقد اعذر ما قد اعذر ما اعذر. سخانه بزاف في les Anglais يا خاوتي، في les sandwichs تاع البرد تاع les Anglais. يا سي محمد، عقبنا واحد السخانه extraterrestre في الصيف هذا اعزائي الفقاقير. المهم خاوتي، اللي نعيطوا يقول لي مازال سخانه في الجزائر، ما حبش ال finissage تاع السخانه في الجزائر. مرة بلعت كان مازال سخانه، ديروا فيها sandwich à glace باش تبردوا الخراطيط وتخرجوا. قالوا في الجورنال ديروا ساندويتش تاع la glace، لما لقيتوش ساندويتش تاع la glace ديروا فيها ساندويتش تاع الجزائر. ولات دوكا منتج تاع الروكفور. جاتكم فرماج منيح هذا تاع الروكفور، مخدوم بتقاشر. دوكا الجزائر ولات تنتج كذلك الروكفور. هم عندهم الروكفور وحنا عندنا فرماج هذا البربر هذا، كان تاكلوا راك fort. سي محمد، كيما كما سي شنو ثاني؟ الدلاع ثاني مليح، البراديد تاع القراش كما خوتنا في التركيش تاع تشكرات، كل واحد جاب دلاعه، كل واحد ياخذ الدلاعه تاعو. كل واحد ياخذ خير، كل واحد ياخذ خير. يا سي محمد، حتى في الصفوف جابوا معاهم الدلاليع باش ما يطيرولهمش بهم. خوتنا تاع تركيش made in Turkish تشكرات، السلفية ولا يجوز، لا يجوز en direct في الصلاة يا سي محمد. ولا اني حيروني جدكم السطايفيه، كيفاش ال Renault quatre هذه عقبت مارسيل طلعت الليون وحتى نحكموها les polices تاع les France. جيبوا لي يرحم والديكم هذا مول Renault quatre هذا سطايفي، نعطي له التيشيرت تاع واش قالوا في الجورنال ونعطي له التريكو كتاب dédicacé. جدكم les polices حاروا في جدهم. خاوتي la Chine هاربين علينا بزاف، هاربين علينا بزاف. ولاو دوكا الكراسة تاع ال reposage تاعهم في les jardins publics، ابا قاعدوا يبيدالي، يبرودويزي في l'électricité، في les électricités. جدكم سي محمد، بصح حنايا شنو غالبينكم؟ غالبينكم حنايا عندنا توعنا يبرودويزو. Rien. كل واحد قاعد على الحديدة ويبروديوزيو rien. سي محمد، كاينين دوكا خبراء في لوزان وفي les Américains ماشيين des recherches nucléaires باش يحوسوا على ال rien صغير خلاص تاع البلوتونيوم، تاع النيوترونيوم، ما كانش. حنا عندنا déjà امي بروديزو فيهم atroce. سي محمد، خمسة في عين الحساد. تحية حارة لكل الفقاقير هذو تلاقينا معاهم في باريس. قلت وعدتكم باش نعد التصويره في واش قالوا في ال journal. وعد الحر دين عليه. انتم في قلوبنا اعزائي الفقاقير تاع باريس. الفقاقير تاع les Américains، انا جاي لكم 6 نوفمبر في نيويورك و7 نوفمبر في نيو جيرسي. على باليش وين جواد les dauphins، بصح انا عطيتكم موعد ان شاء الله. خويا رفيق كانجا اللي دار لنا la zizik تاع l'introduction، ذاك خطر نحكي معاه لقيتو يبكي مسكين، توحش البيتزا تاع. قلت له كاين بيتزا طاليان قد سخط، قال لي رقيقه بزاف، توحش triple couche، triple couche و طيبة تحت الشمس، تحت الشمس، وتلقى الطماطم هذيك ولا تغلي هكذا وزيتونه قد هكذا. هذه هي البيتزا اللي توحشها. In the same time they are still watching me. اعزائي الفقاقير في الطوبه، لكن حنايا متسنطحين، طوبة فوق طوبة نغلبوكم. In the same time I'm still watching them ان شاء الله ورا الروندا. والريسكي وش قالوا قالوا قالوا. ابو العتاريس اعزائي الفقاقير تلاقى مع واحد يمثل الثقافة والابداع في الجزائر. كان تجيبوها نعطيكم زيغومارا. هذا الموسم الرابع نديروه sur le signe du zigoumarage. تلاقى مع اللي خلق الواي واي في الجزائر اعزائي الفقاقير. السي محمد، شفتوا كيفاش رئيس الحكومة تاعنا يشجع في الابداع الخلاق في الجزائر. السي محمد، بصح ما يشجعش العتاريس تاعنا. الدخول الجامعي 2015 2016 اعزائي الفقاقير، ابا ما كانش الكراسة. بعد نقول لكم لا، الكراسة ما كانش في الجامعات الجزائريه، ما كانش les places. احنا قالوا لنا دوكا في كل جامعه، في كل مدينه، في كل ولاية كان قطب جامعي، وقبل الدخول الجامعي قال لك كاين كلش، كاين السرة، كاين المطارح. هم العتاريس وين راهم يقراو؟ فهموني يرحم والديكم كيفاش les étudiants déjà كي نعودوا face à face مع البروفيسور ما نفهموا ترن. تخيل كي نعودوا من وراء جدار. سي محمد، ما ابو العتاريس ما جاتكش في بالك تروح لهذه المدرسه هذه في قسنطينه، ثانوية صالح خشه؟ طاح لي un plafond على اللي يقراو. ها شفتوا خاوتي، شفتوا قيمة المدرسة والعلم والمتعلم والمعلم والكتاب في الجزائر؟ شفتوا؟ ها هذه مدرسة أخرى، هذه في نجاة 10 التلاميذ من الموت بعد انهيار سقف مدرسة بجيجل، مدرسة النجاح ببلدية سيدي عبد العزيز ولاية جيجل. نعم النجاح اللي تعرفوه يا أيها المجرمون. شوفوا طاحوا زوج كتر اعزائي الفقاقير. كونات لانجيري، كونات لانجيري يعلموا فينا في السباحة رغما عنا جدكم السي محمد. ها هذو هما المنشآت تاعنا. طاح شوية مطر. ها شكون دار الطرق هذو؟ شكون اللي كان وزير تاع الاشغال العمومية؟ شكون اللي دار لنا الطريق هذا شرق نهب؟ شكون؟ ابا انا خاطي، اقرب غير انا خاطي، اقرب غير انا خاطي. عوامل طبيعية، عوامل طبيعية اعزائي الفقاقير. يبكينا تولى الكاميرات ويلبس لنا القندوره والشاشيه ويجي يخطب علينا ويفتي علينا في رمضان. ابا ومن بعد من وراء حجاب واش يدير؟ ابا شوف شنو يدير اعزائي الفقاقير. معقبها شطاطيح سي حق الله تعالى، ما على بالهم بجدنا، غرقنا والله، متنا في les classes ولا ما قريناش، ولا طاح علينا الهبهب، ولا متنا في الطرقات، ولا كلينا الفرماج الرهج. لا يأبهون بنا وبحياتنا. ها إيه دوكا دوروها قنادير. ها. كنادير bien sûr لازم تبان تولي المجتمع الجزائري كانك تحب les traditions، التقاليد تاعك. ايه، ça travaille sur le subconscient تاع المواطن. ايه، باش المواطن تولي قريب ليه لازم تلبس له قندوره، تلبس له برنوس. وهذا السراق الكذاب النهاب ابا علم اصحابه اللي دخلوا جدد في النهب والسرقه. ابا راح ليه، راح لواحد تعرفوا هذا صاحب السعيد. ابا قال له حداد حداد روح. إيه، قال له تي طلع قال غير les costume ات و les انغرافات، لازم تكون قريب قريب من الشعب، البس فيها قندوره وتشوف. ابا لبسوا قندوره وشاشيه ومن تحت costume ولا كرافاطه. ايه، خضوري. ايه، سي محمد حسانه يا حمد يقول لي البابور اللي راهم جايبوا لنا وش راهو معمر عايشك؟ المقروط. شفتوا يتلاقى مع المغني تاع الواي واي ابو العتاريس. in the same time اعزائي الفقاقير، فلذات اكبادنا يقراو à même le sol، فوق الارض اعزائي الفقاقير. لماذا؟ الارض رحمه. سي محمد، ها هم ولادنا وين يقراو 50 60 في les classes. شفتوه؟ Et tout va bien dans le meilleur des mondes. Tu vois comment ça se passe dans l'espace؟ ها ما كانش الطوابل وما كانش الكراسة، لكن كاين voyou ات في هذه المؤسسات التعليميه. في الصيف يخرجوا الطوابل ويخرجوا الكراسة ويروحوا يبيعوهم في راي. مسيو هامل، الناس اللي راهم يسرقوا في les classes وينهبوا فيهم و les économes تاع المدارس وتاع les lycées، في الصيف يديروا ال tir. ولادنا كي يدخلوا ما كانش البلاصة وما كانش الكراسه. ملايير مو مليار اعزائي الفقاقير، كل صيف يسرقوها، كل صيف ينهبوها. مسيو هامل، ها سبيطار في خنشلة اعزائي الفقاقير، ها مخاوتنا المرضى. شوفوا، هذه الجزائر، الجزائر التي تواكب التطور والتكنولوجيا، الجزائر التي سوف تصبح قوة عالمية كما قالها بوغندورا. ها ايها السواح، السواح من جهة وخوتنا السوريين ثاني، خوتنا السوريين اللي راكم ت penser و باش تجيو تعيشوا في الجزائر، راهو صاري فينا ال tir اكثر منكم. ما جيتكم خمو زوج مرات. انا كان جيت في بلاصتكم نروح لداتشلاند، ما نجيش les Algériens، parce que كان تمرضوا هاكم كيفاش رايحين ترقدوا، هكذا رايحين ترقدوا. جيتكم عندنا الفرافير، بصح ترقدوا مع الفرافير والبق والناموس. هذه هي المستشفيات تاعنا. وهما كي تجعوا كرشو ابا يروح madame la France. ايه سي محمد، هذه اللي يجيبها نعطيه كابريسا. هاي على بالكم شكون هذه اللي هازه الشكاير؟ شكون هذه؟ إيه، مدام بن بيلاس. اما لا، هذه هي المديرة تاع ال Croissant-Rouge algérien. ابا وجعها راسها راح داوت في فرنسا. سي محمد، oui سي محمد، وحنا يمشيو فينا ان شاء الله. ها خرجوا لنا ذاك tampon officiel جديد، ابا يمشي ان شاء الله. وقتها كاش ما كاين ان شاء الله toute la paperasse تاعنا تمشي ان شاء الله. سي محمد، tu vois comment ça se passe dans l'espace؟ سي حنايا تروح دير مثلا carte grise تاع الطنابيل، ابا تستناو 6 اشهر، وهما الطنابيلات تاعهم matriculées 16. ها ابا في les Espagnes، هذا واحد الفقاقير ابا دز لي الصورة هذه، قال لي في les Espagnes تاع الميريا بالماريا ام يمشوا لامبورغيني كونطاخه. جتكم سي محمد، حنايا في السبيطارات تاعنا مثلا باش نريحوا في النظام تاع الاستشفائي، ابا الفار هكذا زي الفقاقير. فوت فوت عندك. شفتوا ابا فار اكثر من قط. سي محمد، هكذا باش المريض كي يشوف الفار هذاك يجيه l'électrochoc. au lieu يديروا لهم l'électrochoc ولا هذاك هكذا باش يتنفس، باك يشوف الفار هذاك يجيه l'électrochoc، ما يطيحش في الغيبوبه. شفتوا كيفاش احنا عندنا les nouvelles techniques تاع médicales؟ سي محمد، هذا ال technique biomédicale يعيط لهم. سي محمد، مثلا كندز بيك ولا امك بعيد الشر. بعيد الشر ما عندكم واحد في la famille مريض بالجهاز التنفسي، ابا تديه المصلحة تاع الجهاز التنفسي، يديروا له les tests تاع التنفس. مثلا باش تولي تتنفس لازم يحطوك في واحد البيئة ما تقدرش تتنفس فيها، هكذا باش تنطريني مع les poumons تاعك، تنطريني معاهم، يوليو يعرفوا يتنفسوا في بيئة ما تقدرش تتنفس فيها. هذا مريض يعني مريض بالجهاز التنفسي، ابا جابوا له واحد soudeur يسودي في الطاقة والو ويطيش عليه في الطشطاش هذاك الطشطاش هذاك وبالعانيه باش يدير فيه les entraînages. سي محمد شفتوا كثر خيرك يا بنت تفليقه. نعطيكم هذه تريح بيناتنا زي الفقاقير، واسمه بن تفليقه، اللقب تاعهم الصحيح ما تلقوها في حتى كتاب تاع التاريخ، بن تفليقه ماهيش بو تفليقه. ابا ذوك انا نعيط له باسمه تاع الصحيح بن تفليقه هكذا باش تولي تستعرف بيا بلي جبت لك تاع الصح. سي محمد ايه هما يمشيو بالطوموبيلات اساس في المانيا في les Espagnols، وحنايا يتبعوا فينا بال FLN. سي محمد حتى ال Clio ولات FLN جدكم FLN. و حنا عندنا زوج les antibadiات في الجزائر، كاين ال FLN وكاين ال DRS. هاي DRS بصح TDI طاروا بجدهم. سي محمد على ذيك 3 اشهر وانا نبكي، طاروا بعمي التوفيق. يا سي محمد كلش مبوشي، l'horizon تاعنا مبوشي، حتى pourtant هو اللي راه حاكم فينا normalement il s'identifie الناس اللي راه عندهم هذه الاعاقة. ابا الطنابيل تمشي في التروطوار وانت اندب. كثر خيرك مسيو بن تفليقه. ولا هيا نبداو. رولا حسن رولا طلع لي عندك السكوتر تاعي او رداشه جدك. حسن هبطنا السلوال. وزير جدكم وزير بشانو بطولو وعرضو، راح l'aéroport تاع اورلي هبطوا السروال عز الفق. بس لكن الخارجية الجزائرية نددت بقوة عز الفقاقه، قالت كيفاش الوزير تاعنا حاشاكم يهبطوا السروال. لكن الحمد لله نحي لنا عيب مخلوف عايشك يرحم والديك. الشرطة الفرنسية تخضع وزير الاتصال حميد جرين للتفتيش الدقيق. لا قدا يسوى القنطار تاع قدا يسوى عزيز الفقاقير، مش خسارة في حميد جرين يرحم والديكم. اعطيني الاخرى. بصح انا جبت لكم à tous les ministres algériens، جبت لكم solution باش ما تقولوش اني نجيب غير في les points négatifs، ها point positif. كادنا تسكر بها ال fermeture كلها، و مثلا يقول لك الدواني من الدواني تاع الفرنسية يقول لك هبط السروال، ابا نحيلو ال veste هكذا ويقول له اني بالكادنه، يقول لك حل الكادنه، يقول له المفاتيح كلهم عند بوتفليقه، يسكتوا والله كلك يديروا لنا. لازم فرنسا دوكا نديروا لهم عفسه يسميوها la ceinture de chasteté. اللي يفهم يفهم الجماعة يرحم والديكم. اعطيني الاخرى. على هذيك حنايا في الجرنان l'équipe تاع الجرنان ولينا منين نروحوا لفرنسا نلبسوا القشاشب ولا grenadier ولا برانا نيس عزيز الفقاقير، ولينا نترتروا من عفسه تاع هبط. احنا على بالك نشتيو دائما نطلعوا، بصح كنا طلعوا كل كاينين جماعة يهبطوا على السير الفقاقير. على هذيك لازم نريحوا كل مع بعض ان شاء الله. شوفوا الوزير تاعنا حميد جرين، الكراهية تاعو كي داروا له العفسة هذه، ماهيش رجله sincèrement ماهيش رجله. شوفوا كيش راه واقف ومع الوزيرة تاع الاعلام تاع فرنسا، شوف كيش راه يتخنزر فيها. Audiovisuel par exemple. شوفوا هكذا هي راهي تهدر، شوف كيش راه يدنك فيها برجله، حمر لي وجهي. يعطيك الصحة سي حميد. او شوفوا دوكا هي تهدر هو راه يبريباري لها، كل هذا كنت طربق جدكم. سمعوا ويهدر très très bien القوريه، سمعوا. Synergie. Nous avons parlé de complémentarité. Nous avons parlé de complémentarité. Nous avons également parlé de l'image de l'Algérie en France. ندبت لها حميد حميدو، والله ندبت لها جدك. سمعتوا واش قال عزيز الفقاقير؟ عزيز الفقاقير اللي انتم معربزين، قال لها بالحرف الواحد: nous avons parlé de synergie, de complémentarité. تسمى قال الجزائريين والفرنسيس مكملين لبعضهم البعض، خاصة في الغرف المظلمة تاع أورلي. Et nous avons aussi parlé، قال لهم تكلمنا كذلك على صورة الجزائر في الخارج. ايه سي محمد، ايه سي محمد. لكن monsieur جرين، هذه مع les فرانسيس اعزائي الفقاقير، بصح حنا معنا حنايا الفقاقير ابا قال لنا يوليو يربيو الانياب غير معنا. اعزائي الفقاقير، اي قناة تمس رموز الجزائر سنعاملها بلا رحمه. يا اخي، الوزير الجزائري رمز من رموز الدوله. والله مسيو حميدو هبطوا لك السروال. هل هنالك عيب من العيوب بعد هذا العيب؟ أه؟ انا والله غير كنت نستنى فيك تجي تطلع علينا وتقول لنا حق ربي ما تحط كراعي في هذيك البلاد. على بالي بلي عندك فيزا تاع 3 سنين في باريس وطالع هابط وكل week-end تروح تعقبوا ثم، بصح كنا ننتظر منك ان تكون لك تلك الكلمات القنبلة التي كنت تكتبها ضد الجزائر عندما كنت تسكن في المغرب. هذا السيد اعزائي الفقاقير قعد سنين في المغرب وكان يسب الجزائر، وذكا ولا وزير الاعلام ويجي لنا يقول لنا القناة التي تمس رموز الجزائر سوف نعاملها بلا رحمه. مسيو فابيوس وزير الخارجية تاع فرنسا، اعزائي الفقاقير، حادثه اورلي طويت نهائيا بين الجزائر وباريس، طويت نهائيا. ثم الجماعة الفقاقير اللي ما تفهموش العربيه، السروال تاع مسيو جرين طواوه هكذا، طواوه très très bien، حدوه له باش ما يتنفش وعطاوه له، قالوا له خلاص. نفس الشيء كما حادثه المروحه، c'est la même chose en fait. قلبوا لنا حادثه المروحة بالسروال تاع جرين. هذا ما كان. Ah bon, vous êtes employé à la RTF, vous travaillez chez nous. Oui, je travaille chez vous. Moi, je suis français, monsieur. Moi. عندك الحق عمي حسن، je suis français. Ils se sont tous français خاوتي، ils sont français dans l'âme. يجي لنا ابو العتاريس في المعرض الدولي للكتاب. باش نترجموا كل كتاب الجزائري بالعربية للفرنسيه ومن الفرنسية للعربيه. شفتوا؟ لازم نترجموا الكتب تاع العربية الى الفرنسية والكتب تاع الفرنسية الى العربية باش العالم الكل يسمع بينا وولادنا يفهموا واش راهو صاري بالفرنسيه واش راهو صاري بالعربيه. السيد يدري بلي العالم الكل يتكلم فرنسية مثله مثل كل الوزراء، عقلهم م limité ب l'Hexagone، بفرنسا فقط. والله غير فرحت انا ذيك خطره كي شفت الجامعات الجزائرية وكاينه وزارة مكتوبة بالانجليزيه. والله غير فرحت. متى نطوي هذه الصفحة التعيسه المظلمة السوداء؟ متى نوليو نعاملوا هذه الدولة كما راهي تعامل فينا؟ دولة لدوله، دولة حره لدولة مستقله. متى نعاملوهم بكرامتنا وشرف اللي عاهدوه الناس فينا؟ علاه منين يكرازيونا نزيدو نكرازيو رواحنا؟ لا، لماذا؟ Premier ministre il reçoit un maire, un président de la République il reçoit un maire. الرئيس الجزائري لم يستقبل مواطن جزائري منذ تولى الحكم، لم يستقبل ولا صحفي جزائري منذ تولى الحكم، لم يخطب ولا مرة ولا دقيقة في البرلمان الجزائري، لكنه يمضي الساعات مع الصحفيين الفرنسيين. يمضي ساعات مع عمدة باريس وعمدة مارسيل وعمدة ليون وعمدة ستراسبورغ، لكنه يخطب في البرلمان الفرنسي باللغة الفرنسية. هذا هو الرئيس تاعنا. ذكرت لقيت واحد المقال اعزائي الفقاقير، قال لك بالجزائر راح تمد التكنولوجيا تاع الترنت للنيجر. بتضحك اعزائي الفقاقير، احنا البلد الوحيد في العالم المتحضر منذ ظهور النت. واحد ال requin قطعنا الخيط في البحر ال Méditerranée اعزائي الفقاقير، البحر المتوسط، بس ما عندناش الترنت والبلاد تمشي عادي. إن دل هذا على شيء أعزائي الفقاقير فإنما يدل على أن البلاد ليست بحاجة إلى الإنترنت، ويدل كذلك على أن بلادنا لا تمشي بالإنترنت. تخيلوا أعزائي الفقاقير، وزير الخارجية تاعنا أرسل تعليمة officielle أعزائي الفقاقير لكل القنصليات والسفارات، قال لهم ما تستعملوش الإنترنت، ما تدزونا حتى ايميل. من نهار ظهرت الويكيليكس اعزائي الفقاقير ولا ويتيرترو، ما كان حتى سفير اعزائي الفقاقير يبعث ايميل للرئاسه، والرئاسه ما تبعث حتى ايميل، بيستناو حتى الطيارة هذيك، شفتوا هذوك ال valises diplomatiques اللي يديروا فيهم بوزلوف وهذاك، ابا يدزوا فيهم الدواسه ثاني والرسائل تاعهم اعزائي الفقاقير. إيه سي هذه كل شكون اللي دارها؟ ال requin اعزائي الفقاقير. البحر الابيض المتوسط على بالكم فيه غير les requins، خاصة الجزائر فيها هكذا les requins اعزائي الفقاقير. مش انا جيت لهنا نبرئ روحي. شكون اللي جاب اعزائي الفقاقير؟ شكون انت؟ جيت نبرئ روحي. شكون انت؟ عرف. الاعلام الجزائري. عرف روحك، شكون انت؟ انا اللي حصلته فيا. requin. قطع الكابله. انت هو اللي قطعت الكابله؟ لا مش انا. شكون اللي قطع الكابل؟ انا جيت نبرئ روحي. شكون اللي قطع؟ الاعلام الجزائري. بس احنا قالوا الوزراء الكذابين. قالوا لنا باللي ال requin انت هو اللي كليت الكابل. لا مش انا، على بالي شكون. شكون؟ روح قول لنا عليه. روح زخيه جماعة كل زفافه، روح برك. شكون؟ ما تخافش. بوس طالبوس double كرباتوس. scoop اعزائي الفقاقير مباشرة من استديوهاتنا. مش ال requin اللي قطع الكابل تاع الانترنت، بهاؤوس طالبوس double كاربيراتوس. بهاؤوس double كاربيراتوس، عندك حق الرد على قناتنا في برنامجنا. طبعا ال requin راهو يقول باللي ماهوش هو. ميري ماتيو تاعنا قالت باللي ال requin هو اللي قطع. ال requin هو جا لنا حتى الاستوديو قال لنا باللي مانيش هو. ابا نعطيوك حق الرد اينما كنت وحيثما وجدت. اهلا وسهلا بك في واش قالوا في ال journal باش ت répondi. الحين في جد l'émission، هذه l'émission الوحيدة في العالم اللي يهضروا فيها les requins. جدكم لطيف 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 جن والله وانس. شكون انت؟ شكون انت؟ اعزائي الفقاقير قلنا له عندك حق الرد، درتها بالصح. هذا هو اعزائي الفقاقير بهاؤوس double كاربيراتوس اعزائي الفقاقير. هذا هو اللي كلا الكابل، تا هو اللي كليت الكابل تاع الانترنت. تاكل الكابل، تاكل الكابل، تاكل الكابل، تاكل الكابل، تاكل الكابل. اسمع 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 على بريقه. تاكل الكابل، تاكل الكابل، ما تحشمش. يا ربي السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راك يا سي غاني؟ لاباس عمو، واش راك انت؟ الحمد لله رب العالمين. جينا نزوروك كالعادة ليلة الفاتح من نوفمبر، نسالوا على شعبنا الحبيب وأرضنا الطاهرة. ها طمنا. إيه العمو، إيه خا عمو بوضياف بن بولعيد عليه، إيه ديدوش مراد، إيه كريم بالقاسم، ربح ميطاط بن مهيدي، الله كل راكم في رحبة. ربي إن شاء الله، ربي إن شاء الله يطيب قعدتكم. بركنا من البروتوكولات، قلنا واش راهي البلاد؟ البلاد هي بخير عمو. ما تكذبش. ايش نكذب؟ قلت لي واش راهي البلاد، قلت لك هي بخير. ما تكذبش، راني نفيق بيك كي تعود تخرط. هادي سنين وانا نتبع في جدك. البلاد خليتوها للناس اللي على بالكم بهم، خليتوها للسراق والخونه، المافيا والحركه. الاعلام ولا مطايش في الزباله. الاعلام ولا مطايش في الزباله، والشعب عايشين في الزباله، ولادنا يلعبوا في الزباله. البلاد هذه عمو ما عايش فيها غير ولد فلان وفلان. صح انتوما خرجتوا الاستعمار، بصح خليتوا ولاد فرنسا، وكما قال دوغول خلينا في الجزائر ولادنا يحبوا فرنسا اكثر من الفرنسيين. يكفي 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 عمو يكفي عمو يكفي عمو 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 عمو.